وهنا أمر خطير جدا، أن الذي يدخل نفسه في الخلافات قد يكون في غالب أمره لا يحسن علاج الخلاف. لذلك بعض الرجال أو بعض النساء إذا حدث خلاف عندهم في البيت فذهب يشتكي عند صديقه فمال صديقه معه، قال ما عليك منها، النساء غيرها كثير وأنت رجال والله والنعم فيك. فإذا ذهب وطلق ودخل في المحاكم ولا كأنه يعرفه، تركه لوحده، ثم يقيس أو يذوق ذلك عذاب الفراق والخلافات ونحو ذلك. كذلك الزوجة، فلا بد أحبتي في جانب الصلح من الحذر من المفسدين، من الخبابين، من النمامين، وهذا أيضا أمر مهم جدا أحبتي. بعض الناس يدخل بين إخوانه وبين أقاربه أو بين أبيه وأمه على أنه مصلح وهو نمام. نمام معنى نمام أنه ينقل الكلام على وجه الإفساد، فيأتي عند الصديق يقول والله أنا أقول لك الصدق، ترى فلان يقول فيك كذا كذا، هذا مفسد. قال بعض أهل العلم يعني كلمة ذاك ما أبلغتني، يعني كلمة النماء أو الذي تكلم في سهم ما بلغني، أنت حملته وطعنته بي وطعنتني به. هذه الكلمة التي قالها الغريب أنا ما سمعتها، لكن فلان حمل هذه الكلمة المسمومة أو السهم القاتل فطعن به قلبي، وله ما يصل الكلام. فهذا النمام شر، فليحذر الإنسان من نقل كلام ويظن أنه ناصح.